السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نكمل دائما على ليكزيرسيس ديالنا. ليكزيرسيس غادي نحسبو في هاد لا فيديو، غادي نحسبو لو بورسونتاج يونيك دو لا ليزون. السؤال هو هذا. كالكولي لو بورسونتاج يونيك دو لا ليزون اي او. بطبيعة الحال لو بورسونتاج يونيك كنخدمو بلا غولاسيون جينيرال، دائما في اي حالة لقيتوها كتخدمو بلا غولاسيون اللي غادي نكتبها دابا. شوفوا معايا مزيان. لا غولاسيون جينيرال اللي ما فيها حتى شي مشكل، يعني كتخدموا بها في اي حاله تعطاتكم. اون جينيرال باش تحسبوا هانتوما سي اي، هاد سي اي كتعني الكاركتير يونيك. كاركتير يونيك اولا لو بورسونتاج يونيك، كيقدر يعني يقول لكم كالكولي لو بورسونتاج يونيك اولا كالكولي لو كاركتير يونيك، يعني بحال الكاركتير يونيك هو البورسونتاج يونيك. مزيان. باش تحسبوهم اشنو كديروا لا غولاسيون ديالكم هادي سي اي في المية. هذه في المية كتعني ان النسبه اللي غادي تخرج لنا غتخرج لنا في المية، ولكن اتونسيون خاصنا ضروري نضربو في 100 هنايا. دائما ملي يقول لك هكا لو بورسونتاج يونيك يعني النسبه المئويه لو بورسونتاج، كديرو هنايا في المية وكديرو ني او لا لو مومون اكسبيريمونطال ديال لا ليزون. حنا في هاد لوكا علاش كنقلبوا على لو بورسونتاج يونيك دو لا ليزون اي او، يعني ما بين اليود والاكسجين. كنديرو لو مومون اكسبيريمونطال ديال لا ليزون اي او مقسوم على لو مومون يونيك، لو مومون ديبولير يونيك ديالاش ديال هذيك. يعني هذا بطبيعه الحال هذا كيساوي واحد لا فالور اللي هي دائما كتكون كونستانت. صافي. لا فالور اللي هي كونستانت كتبقى دائما، يعني دائما كنحسبوها في اي اكزومبل هذا كيبقى كونستانت. صافي. تري بيان. على قبل هادشي هذا بالنسبه لهذه اكسبيريمونطال، لو مومون ديبولير اكسبيريمونطال ديجا حسبته بطبيعه الحال. هذا ديجا حسبته. غادي نجيب لا فالور ديالو نكتبها بطبيعه الحال. غادي نكتب كل حاجه ايطاب باغ ايطاب. هنايا كما قلت لكم دابا راه واضح هاد لو كاركتير يونيك النسبه المئويه واضح كتضربوا هنايا في 100 باش تعطيكم، باش لا فالور اللي غادي تخرج لكم غادي ديروا ليها في المية. صافي. نكتب دابا باش نكمل. شوفوا معايا، راه هادشي هذا غادي يعجبكم مزيان، يعني غادي تقدروا تجاوبوا عليها يعني في نيمبورط كيل سيتوياسيون. هانتوما كما قلت لكم كديروا لو مومون اكسبيريمونطال ديال لا ليزون اي او. شحال كيساوي هذا لو مومون اكسبيريمونطال؟ هو كيساوي دائما هو لو مومون اللي كنحسبوه بالطريقه العاديه اللي هو لا شارج كومون، يعني لا شارج كومون ما بين اليود والاكسجين مضروبه في لا ديستانس دي اي او. بطبيعه الحال هاد لا شارج كومون هانتوما بالنسبه لعقلوا على القضيه لا شارج كومون اي توجور بوزيتيف، كتكون دائما كبر من صفر. حنا ديجا حسبنا لا شارج كومون في السؤال اللي من قبل اللي غادي نحط لكم الرابط ديال الفيديو اللي حسبت فيه لا شارج، غادي نحطو لكم في الوصف ديال هاد لا فيديو هادي. شوفوا الوصف غادي تلقاو فيه هذا الفيديو باش تدخلوا ليه وتعرفوا هادي كيفاش جبنا. بطبيعه الحال ديك لا شارج خاصكم ضروري تردوا ليها البال. لي شارج كاملين ديال هذا، لي شارج كاملين ديال لي زاتوم كاملين وحده وحده خاصكم تعرفوا كيفاش كتجبدوهم واتونسيون ليهم بزاف حيت تيوقع فيهم الاغلاط. هنايا كما قلت لكم لا شارج كومون فوا لا ديستانس دي اي او. صافي. هذه مقسومه على او فوا دي. دائما بالنسبه لو مومون يونيك دائما كنحسبوه بهذه الطريقه. دائما كتكتبوا الا قال لكم لو مومون ديبولير يونيك او لا، هانتوما عاوتاني واحد القضيه راه كتقدروا تلقاو عاوتاني في الامتحانات ولا كتلقاو لو مومون ديبولير يونيك او لا لو مومون ديبولير اللي هو تيوريك، كيسميوه تيوريك هو يونيك وراه تيقولوها في هذا. لو مومون يونيك ديبولير يونيك هو لو مومون اللي هو ديبولير اللي هو تيوريك. يونيك هي تيوريك، فين ما لقيتوها راه بحال. صافي. لو مومون يونيك اون جينيرال كيما كانت لا ليزون قال لك حسب ليها لو مومون يونيك كدير او لا شارج ديال الالكترون كضربها في لا ديستانس دي. صافي. تري بيان. صافي. هانتوما دي بالنسبه لهاد دي مع دي شنو غادي طرا لهم؟ غادي تختزلوا. اشنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا دلتا ديفيزي باغ او. دلتا ديجا حسبناها لا شارج كومون، غادي نحط لكم لا فيديو في الوصف. لا شارج كومون شحال غادي شحال حسبناها؟ لقيناها كتساوي 0.9 10 أس ناقص 19 كولوم. وحتى هادي شحال فيها؟ هادي لا شارج ديال الالكترون هنايا 1.6. صافي. فوالا هنايا فاصله 1.16 أس ناقص 19 هي لا شارج ديال الالكترون اللي معطيه لينا بطبيعه الحال في المعطيات. 1.16 أس ناقص 19. صافي. هنايا كضربوا في 100 لا فالور اللي كتخرج لكم 0.5625. الا ضربتوها في 100 غتعطيكم 56.25%. مزيان. صافي حنا حسبنا لو بورسونتاج يونيك ديال لا ليزون اي او.
بهذه الطريقه كتجاوبوا عليها دائما في جميع الحالات. دونك دائما عقلوا على القضيه ان لا شارج كومين. الا لقيتو مثلا في شي حاله كان عندكم شي بروبليم في الكالكول ولا شي حاجه لقيتو شي فالور اللي هي نيجاتيف، هنايا خاصكم ضروري ديروا ليها لا فالور ابسولي لهاد الدلتا. دونك هاد الدلتا دائما كديروا هنايا خاصكم ديروا ليها لا فالور ابسولي صافي بحال هكا. دونك نديروا ليها لا فالور ابسولي دائما حيت خاصها تكون بوزيتيف، حيت دائما الكاركتير يونيك ما عمرو غادي يكون نيجاتيف صافي. دائما الكاركتير يونيك دائما خاصو يخرج بوزيتيف، ودائما صافي. دونك تتكون محصور ما بين 0 و 100%. مزيان. الوغ دابا غادي نقولوا بعض المعلومات على هاد الكاركتير يونيك. الا كانت لا فالور ديالو كبر من 50% والا كانت لا فالور ديالو صغر من 50%. الوغ غادي نكتب لكم. الوغ ها نتوما كتشوفوا دونك راه تري فاسيل الشرح، يعني غادي يستافد منه اي واحد. ها نتوما دونك في هاد لوكا ديالنا لقينا 56.25%. بطبيعه الحال اللي دار هاد الكالكول غادي يلقى هادي. واللي عندي شي مشكل في هادي غادي نحط لكم بطبيعه الحال لا فيديو. مزيان. تشوفوا الديسكريبسيون غادي تلقاو. دونك هنايا اون جينيرال الكاركتير يونيك ديال واحد لا ليزون الا حسبتوه الا لقيتو لا فالور ديالو صغر من 50%، راه اوتوماتيكمون هذيك لا ليزون راها كوفالونت. بحال مثلا في هذا اللوكا ديالنا هنايا دونك عندنا لا ليزون اللي هي اي او، ولكن هنايا في هذا اللوكا ديالنا عندنا دونك كبر من 50% صافي. دونك عندنا كبر من 50%، دونك غادي نقولوا ان لا ليزون راها يونيك حيت حنا لقينا 56 اوتوماتيكمون كبر من 50% صافي. دونك كنقولوا ان لا ليزون يونيك. الا لقينا في شي اكزومبل اخر حسبناه ولقينا صغر من 50، دونك اوتوماتيكمون لا ليزون راها كوفالونت. دونك هادشي اللي عندي في هاد لا فيديو. لا فيديو الجايه ان شاء الله مع دونك غادي نحاول نعطي بزاف ديال المعلومات تستافدوا منهم. بالتوفيق للجميع. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو لايك الى عجبك الشرح. بارطاجي لا فيديو اهم حاجه. بالتوفيق للجميع.